يا الله، هي هون المناكير يا بنات. صبايا رجعنا للبث لانه بعطيك الظاهر طلعت، فهمت النظام انا ابو نص ساعة بث مباشر او ساعة كاملة على ما اعتقد. هي بلش عدل لي 16 ثانية، 17 ثانية. هي رجعوا الشباب ما شاء الله. هي رجعوا الشباب. هي صبايا، هي هون المناكير. هي صار 50 واحد خلال 3 ثواني معي، 25 ثانية، 65 واحد خلال 28 ثانية، يعني صحيين ما شاء الله. هي هون مناكير برتقالي، يعني orange بالعربي. هي هون شو معنى الزهري يا كيمو؟ شو معنى الزهري؟ حافظه والله. زهري زهري زهري، red، black، brown، white، الله يقطع الزهري راح. ولكم سرعة، اسعفونا بالزهري. بكيني، بكيني، بكي، لا مش بكيني، شو جايب البكيني على الزهري؟ شباب في شاب بحكي لكم صلاة الصبح. طيب يا عم بيصلوا، انت خايف ما يصلوا هالكت يا حبيبي؟ بكره قاعدين الشباب. طيب خلينا نتكلم عن المناكير. هاي المحل هذا هيك. لو ام هيثم صاحية معانا تشوف هالملابس توصيني شو اجيب لها والله. والله ببلاش هون، اقل قطعه 100 دولار، 50 دولار، مسخرة. 400 قديش هذا مثلا؟ خلينا نشوف هذه قديش. هذه باكية 85 دولار، 85 يا كيمو. هاي حاطين عليها X، شو صايرة يعني بدل 85؟ والله ما انا عارف، ما فهمتهاش هاي، مين فهمها؟ هاي هون فساتين. هي هون شوية شناتي هيك. طيب خلينا نطلع من المحل هذا، بكفي ستاتي، نجي لكم على محل تاني. انا بدي اغادر. زي ما انتم شايفين هي المحل، احلى تسوق، احلى shopping مع العم كيمو. Hello. Hello. How are you? Wonderful. How are you? Nice to meet you. Likewise. I am from Palestine. Hello, friends from Palestine. Oh, you know Palestine? I don't. Oh, West Bank, Jerusalem, near Jordan. I have a lot of friends that go to Jerusalem for vacation. Oh, very good والله. They love it. Oh, thank you, thank you, thank you. In Tel Aviv. In I don't know. You are from where nationally? Nationally? I'm from here. From Texas. From Ohio. Ohio. Yes. Ohio, Columbus? Yeah, Columbus. Yeah, I know. I am visit Ohio before 2 weeks. In Did you Ohio. like it? Yeah, Ohio, Columbus, Cincinnati. Did you go to Cleveland? Cleveland, ابصر شو اسمها؟ Another city, his name Cincinnati, near Cincinnati, Cleveland. What is Cleveland. Cleveland, yeah, exactly. Cleveland, that's where I'm from. You from Cleveland? Yeah. Oh, give me five. أحلى Cleveland والله. Are you filming a video? I am from Palestine. Okay. I am very famous in the world. Maybe now 1 million people see you. Look in the live. Yeah. Look, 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 look how many. Hello, Wait, everybody. wait, wait. That's a lot of people. Yeah. You know Arabic? I don't. No, no speak Arabic. Will you teach me something? Yes. You like teach you what you like teach numbers, Hello, days. Hello, and I love you. أنا بحبك. أنا بحبك. أنا بحبك in English I love you. أنا بحبك. وأنا بحبك كمان. Me too. وأنا بحبك. أنا بحبك. Me too. Say me too. أنا بحبك. Me too. أنا بحبك. Exactly يا عمري. هاي أول كلمتين. I love you. أنا بحبك. أنا بحبك. I love you. Me too. وأنا كمان. وأنا كمان. يا عمري وأنا كمان بحبك وبحب كل الناس الطيبين. نيجي لإشي تاني غير الحب هالكيت. إيه بدنا نعلمك يا حبيبتي. إيه ولقعد لك على الدرب قعود. يعني I wait you my love. Okay. ولقعد لك على الدرب قعود. لقعد. Say it again. لقعد لك. لقعد لك. لقعد لك. لقعد لك. على الدرب قعود. الدرب قعود. لا ما زبطتيهاش. ولك again. لقعد لك. لقعد لك. على الدرب قعود. الدرب قعود. يعني I wait you my love the last life. Oh, that's awesome. Oh, difficult the language Arabic. It is. It's hard. Yes, very difficult. My tongue's not used to it. Difficult صعب يعني. Yeah. Difficult صعب. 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 Tea and cake شاي مع كعك. Tea and Tea and cake. Tea and شاي cake. مع كعك. شاي مع كعك. احنا كنا اللاجئين في الجلزون يطعمون اهالينا شاي مع خبز. Tea and bread. Tea and bread. Exactly, tea and bread. لحم and bread. كتافنا من الشاي والخبز. Tea and bread. Tea and bread. Tea and bread يعني شاي وخبز. تعمل شاي. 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 Tea شاي. Tea شاي. Bread خبز. Bread خبز. Bread. Bread خبز. خبز، exactly. شاي وخبز لحم كتافنا منه. What am I saying again? Tea and cake or the bread، يعني if you like eating tea and cake, put in your cake. You understand? Okay, my friend, nice to meet you. Oh, we. Ah, space, yeah. Good. You like continue? Yeah, like the live streaming. Oh, cool, man. I didn't even know that. I'm just learning Arabic over here. Yeah, the same here. Hello. هاي صاحبتها غارت تقول لي تعال تعال اعمل معي، علمني. You like continue? Yes. Yeah. Okay. Okay, I'm gonna leave you on one thing. I have to pee really bad. Okay, my friend. Bye. Will you bye. tell me, how do I say I love you in Arabic again? Love you، أنا بحبك. أنا بحبك. Exactly. وأنا كمان، me too. وأنا كمان. أنا كمان. يا عمري، وأنا بحبك. أنا أنا بحبك. بحبك. I love you. أنا بحبك. I love you، أنا بحبك. أنا بحبك. Me too، وأنا كمان. أنا كمان. Thank you, my friend. يا عمري. I just learned Arabic for the first time ever. Okay, That's goodbye. awesome. Thank you so much for teaching Nice to me meet that. you. Nice to meet you. Nice to meet you too. Good night. Good night. Okay. Bonsoir, you like، والله ماني عارف. لا، بدي افتح مدرسة انا هون بالمرة. شو رايكم يا شباب هالفكرة؟ نفتح مدرسة تعليم بعض الكلمات العربية. والله فكرة حلوة، نقعد نعلم انجليزي هون. بدنا نعلم انجليزي، بدنا ندخل على المحل هذا هالكيت اسمه ايش؟ Loft. صبايا، هذا محل عليه تنزيلات. وصوني بس انتوا، يلا وصوني. يا رب تكون مهيثم صاحي كمان، اذا بدها اي غرض كمان. اذا مهيثم صاحي وصيني يا عمي. هون تنزيلات 50%. دخلنا المحل، beautiful، جميل جدا. بس انا المشكله بفهمش في الستات يعني. طلع على البلاطين والقمصان زي هيك. هاي لبسه مثلا، هاي بيقولوا لها الفتاة العصرية، فتاة العصرية. بس فتاة الظهر وين؟ مش شايفين فتاة الظهر. فتاة الظهرية، أين أنت يا فتاة؟ هاي فتاة الظهر وصلت. هاي فتاة الليل، هاي مش فتاة العصر. الله لا يجبرك يا كيمو، من وين بتجيب هالحكي؟ والله ما عارف يا أخي. لحاله لحاله بيجي الحكي، والله لحاله. استغفر الله العظيم يا رب. اشي مرتب كله. طلعوا صبايا، ايش رايكم بهاللبسه؟ Hello. This is $20, my friend. صبايا، هذا البنطلون 18 دولار. هذا البنطلون 18 دولار. هون كمان هذا 20 دولار. هاي الشلحة أو الفريلا 20 دولار. وفي 6 دولار، بطلت أفهم أني هاي وأني هاي. المهم، my friend, how much this? They're different prices. From bases. From what? They're different prices, so you just have to look at the tag. هاي هون 4 دولار عاملين عليها تنزيلات هاي. Excuse me, because my family see you now. هاي هون عاملين هون 4 دولار على القطعة، هذه ب 4 دولار. فريلا هاي 4 دولار، شايفينها هاي الشريطة؟ هاي الممسحة ب 4 دولار، يعني 15 16 شيكل. بس منيحة والله. اشوف النوعية. لا، ناعمة حرير. كله 50% تنزيلات. ابصر صادقين في التنزيلات هاي ولا كذابين؟ شادي، شادي حبيبي، شادي بيت سيرة حبيبي. شادي حبيبي. اسعار مختلفة. شكرا، شكرا على التعاون مع العم كيمو. والله جمهور مصحصح، اما طول انكم مصحصحين. تسوقوا يا اخوي، تسوقوا. هينا وين بنروح معاكم. هينا وين بنروح معاكم. هاي اللبسات، هاي هاي الملابس هون، هاي الفوشي هون، هاي ابصر شو هون، هاي البلاطين كله 20 دولار تقريبا. هاي بنطلون هيك زي هيك 20 دولار يا بنات، يعني 80 شيكل، معقول يعني سعره. بس هذا صوف كمان، ما شاء الله ما شاء الله. هاي هدول بلاطين كمان 20 دولار. بس ابصر هذول ستات، كله ستات هذا المحل، ما اعتقدش في رجالي ولا ولادي. يا عمي اللي بده شيء يحكي يا عمي، حياتكم مليون مرة فيش تحية هالكيت، خلص انتوا تبعوا معي، انا بقدرش اضلني حي واحكي واعلق. خلصنا خلص مرحلة التحية طلعنا منها. ولكم عندنا فلسطين 600 مرة، وعندنا العالم 600 ألف مرة، ما خليناش لا قرية ولا مخيم ولا مدينة اللي حييناهم، صح يا شباب؟ يعني أنا كمان مليون مرة بحيي كل فلسطيني من السلك للسلك، من النهر للبحر، من الصين لمين؟ من الصين لوين يا كيمو؟ لحطين. ومن الصين لحطين، في أغنية الصين للحطين. طلعنا من المحل بنكزر ندخل على المحل اللي قلنا لكم عليه أول إشي. Good evening. ومن الصين لحطين سلم لي على فلسطين. هاي هون 50% كمان تنزيلات. نعمل لكم جولة هون ولا بكفي جولة في المحلات؟ قبل ما ادخل لكم جولة في المحلات ولا اطلع؟ بدكم جولة ولا اطلع؟ يا عم شباب الزرقاء وشباب الاردن ولكم يا عم كل العالم على عيني وراسي. خلينا ندخل نتفرج على هالاواعي، والله شيء بزغلل العينين. يلا يلا الله لا يجبرهم. ايدي تعبت من البلفون يا عمي، تعال واحد يساعدني بس، بس واحد يحمل الكاميرا. كل هذا اللي بنشتغل فيه يا شباب على بلفون، على خلكة بلفون. كل هالافلام وهالدواوين وهالنكشات، والله يا وردي. شوف لون هالبنطلون يا حبيبي يا حبيبي يا صبايا، لو كان هين اشوف شو سعره هذا. على سبيل المثال هاي البلوزة وين سعرها؟ وين سعرها يا كيمو؟ وين سعرها؟ هي ولا ببلاش، هاي هاي 79 دولار ونص، كل 80 دولار يا كيمو، 8 في 4 300 شيكل. يلا يكسر هل تلبسها. بس الأمانة تستاهل، تستاهل 300 شيكل. واسبوعين زمان بتلاقيها ايش؟ وين؟ في المطبخ. ويا كرامتك يا بنت بتلاقي وين هذه؟ على المجلة يا وردي، على الطواقي اللي فوق. يا الله كل عكلة حط الطاقية اللي على راسي. لا هذول ستاتي تنفعش، تنفعش نبدل الطواقي. طلع عن طواقي ستات. لا والله رجالي، مش مشكلة يا عمي ستات ولا رجال. ترمس عي يا حبايبي، عمار الكوك حبيبي. Hi man, how much hit my friend? I think it's like 65. هي حق الطاقية. The hat. The hat. Let's see. 65. الطاقية هي ب 65 دولار، يعني 65 دولار. اضرب يا معلم، 6 في 4 240 و20، 260 شيكل الطاقية. طب والله بدي اضلني اقرع كمان 260 سنة ماني شاريها. هذول البلاطين حلوات. قديش؟ قديش؟ الله يلعن ولا اياهم مغلاهم هان. تفضلوا البنطلون هذا 125 دولار، 500 شيكل. طيب طيب، ما انت شايفني فاتح محل ذهب، الله لا يجبرك، لا انت ولا هو مع بعض. وهي هذا كمان 125 دولار، الله لا يجبركم. ما حدا يوصيني على شيء، بس اتفرج اتفرج. يا ويلي على القمصان، يا ويلي على القمصان. العب يا كبير، العب العب يا كبير. هذا مشمر كمامه ومخلص. قديش هذا؟ فيش عليه سعر. بس قمصان للأمانة يلعن ولا ياهما، يلعن ولا ياكم عرس، يلعن ولا ياكم، يفضح عرضكم. 400 و500 البنطلون والقميص 3، يعني بدك تلبس تبقى ماشي على الارض بدك 2000 شيكل. اذا بدك تبقى جنتلمان بدك 2000 شيكل واهلين، وتمرق سيارة بالشتاء وتروح هي مغركاك وتروح بشربة مي انت ولبستك. ومين احنا هذيك الساعة بتغني؟ يا ويلي تبقى مشخص ب 2000 ويجي لك واحد محترم مشبح وعندك يصير يخمس فن فن ويطلعك انت واللبسه تبعتك مش بحوض نعناع. ويقول لك تلولح يا داليا. طيب بدنا نغادر المحل لانه هون اسعارهم غير مناسبة لي، انا مش بدي شيء اغلى. هاي الاشياء بلبسهاش انا من 400 و500. يا البنطلون ب 5000 شيكل يا بلاش، انسوا. شو 400 كان 500 البنطلون، تفضل. فكرني جيله الزلمة. شفتوني؟ شفتوني على الباب؟ شفتوني وانا بعيط؟ Hello. والله hello. Hello my friend. Welcome. From where? ولك احكي يا مجفصل. احكي الله لا يجبرك. طلعت من المحل، هيني طالع ما حدا يدفع. كان من 500 واطلع، هيني طالع والله. Hello. Hi madam. Hello. Good evening. Good evening. يا الله، 60 سنة بتقول لك good evening. يا الله. كان من 500 واطلع، هيني طالع يا حبيبي، والله هيني طلعت، روح. يلا نمشي. ونمشي على ال live وبنمشي. قد الساعة صارت في فلسطين يا اخوان؟ حبيبي 5 الفجر. صح حدا صلى يا شباب ولا نسيتوا اليوم؟ لانه شاب كان اللي يذكرهم بالصلاة. والله you are very good, you are very good. Good evening. Hello. You legally don't have the right to record me. Thank you. Okay okay okay. كيف ضح ولا يا هم. دلس، على دلس كمان اسبوع بكون في دلس. بعد بكره بكون في وين؟ في سانت انطونيو. سانت انطونيو دلس، وبعديها على وين؟ على كاليفورنيا ان شاء الله. لاني كنت مخطط انزل على واشنطن، واشنطن بيقولوا لي ثلج وبرد، مش راح اطلع على واشنطن، بطلع على كاليفورنيا معناها وبرجع على واشنطن. منيح؟ منيح يا شباب؟ هي هذا هين ايش؟ زي محل مستحضرات وما مستحضرات وكريمات. هذا محل كريمات وما كريمات واعشاب. تعمل مشكلة مش عارفين نحكي انجليزي منيح. بكد ما بنلطش قاعدين، كد ما بنخربش، كد ما طعوجنا الانجليزي، بس بدنا لسه. هاي هون محل صرامي يا شباب، الله يعزكم. ندخل على محل الصرامي او الكنادر باللغة العربية الفصحى او الاحذية. هات نشوف هالصرامي. بركي ختمناه من محل الصرامي ولا انسوا. مش ناقصنا صرامي. يا ويلي. اوه كان 500 واطلع، ولك هيني طالع، بس ما حدا يدفع. والله اهلا. وكأنكم معي، خليكم انتوا قاعدين في الدور فوق تحت الفراش حبيبي، متغطيين وانا اللي بلف لكم. اوه هذا محل هون صرامي صرامي. الرجل الانيق حبيبي طلع شنتاي على لون الكندراي، وفي ساعة بنية، شنطة بنية، كندراي بنية، وكشاط بني، وطاقية ابصر شو. والله اهلا اهلا دلس. 50% off original، يعني تنزيلات 50% على الشيء الاصلي. بيجوز قال كندراي ب 1000 بعد التنزيلات. I am from Palestine, my friend. 1 million people see me now in the live, in the world. What do you do for a living? Live. What do you do for a living? I doing films. What do you do for a living? I am from What do you do for a living? To the my people in my country. No, but what do you do for a living? Why? What do you do for a living? What I am do here? What do you do for a living? For living? What's your job? I am work in TV. Yeah? Assalamu alaikum. وعليكم السلام. From where you? I'm Albanian. Albanian. Albanian? Albanian. Speak Arabic. You السلام عليكم. I said assalamu alaikum. You say alaikum salam. Exactly. Where you teach this word? Where you study this word? At the mosque. The mosque. The mosque. The Yes. mosque. Yes. Oh, very good, very good, my friend. My imam. والله اوه هذا يا شباب متعلم السلام عليكم مع امام او في جامع معلمينه زي ما فهمنا. From where you nationally? Albanian. Texas? Albanian. I'm from New York. New York. Oh, New York ومتعلم هذا مسلم. You are Muslim now? Yes. Oh, My my dad's- friend. Wait. اخوي المسلم من نيويورك، مسلم، احلى مسلم والله. Thank you, my friend. You are the best man. The Islam number one in the world. My uncle's famous imam. Your uncle famous imam. Dr. Ismail Bardi. عمو يا شباب وكل يلا يا اخوان معاي ضليتوا بدنا نضطر نقطع البث يا جماعة عشان نروح على مكان تاني، وبنواصل البث من وين؟ من هناك. يعطيكم العافية وتصبحون على وطن جميل. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. كان معكم العم كيمو لليوم ال50 على التوالي من مدينة تكساس في مجمعات تجارية. نتمنى لكم سهرة دائمة وعطلة سعيدة أيضا، ويا رب يا رب بس متر الثلج. لأنه بكرة وبعده وبعد الأسبوع الجاي كله أكشن. بدي أطلع على سانت أنطونيو وعلى دالاس، ومن دالاس راح تشوفوا البلاوي كلها. اتفقنا عمي؟ تكبير، تحية إلى عامر زبلح. كيمو لازم حلاكة بكرة، بكرة الصبح. حكيم رحال حبيبي بكرة إن شاء الله، حكيم رحال بكرة الحلاكة. أوروبا الشرقية، احنا للجو الحلو بنحكي. احلى تحية طلاب فلسطين في اوكرانيا. حبيبنا عم كيمو، يلا هجوم، تصبح على خير. كم الساعة؟ الساعة عندي هركيت انا تقريبا، والله ما عارف قد الساعة عندكم انتو؟ لحظة شوي. الساعة 5 كل في فلسطين، ارجع 8 ساعات، 5 4 3 2 1 12، على ما اعتقد 9 المساء عندنا، 9 المساء في تكساس. لسه بدري يعني على العشاء. دير السودان يا عمي، والله دير السودان، دير السودان. طالع لعند حكيم كملت. هاي وسيم بدر، خليل كمان، تحية للخليل. سلم لي على عصام من القدس. يلا بدنا نقرأ تعليقات 5 دقائق معكم، 5 دقائق تعليقات بقرأهن عشان نشحن البلفون منيح لل live المباشر. هينا أنا هون رجعت على متجر أبل، أنا موجود في متجر أبل يا جماعة. نقرأ التعليقات هيك بريح لي شوي أنا، هي ريحنا شوي. باب المتجر فيه كنباي وبدنا نقرأ التعليقات شوي، خلي الشباب ينبسطوا. الساعة أربعة وثلث، خليك عم كيمو، روح نام، انتوا روحوا ناموا، أنا عندي لسه الدنيا هكذا صحينا. أحلى تحية لطوباس، دير بزيع. Hello hello my friend. محمد العلول غزة، تحية لأبناء المخيمات. عندنا الفجر يا كيمو، بعرف يا عم، روح نام، انا زاقطك. جنين صربيا تلج من طيرة الجليل، تحية عم كيمو، تحياتي، بنحبك ولك ارجع على هيوستن. محمود حبيبي يا محمود. يزن عمر دير بزيع، روح نام. انا هلا صحيت، انتوا ناموا، انتوا اللي ناموا. ما هو المشكلة في فرق 8 ساعات بيننا وبينكم، يعني انتوا بتناموا احنا بنصحى، احنا بنصحى انتوا بتناموا. من سوريا تحية، احلى اخت المرجلة عم كيمو منور. والله فنان عم كيمو، الله يديم الضحك يا رب. شكرا شكرا. وين محمد عنك؟ محمد برن علي وانا قطعت عشان بديش اقطع عنكم البث. بدري انت تنام هسه، انا بديش انام هسه، ولكم هلا صحيت، مين بكل يضحك؟ تحياتي من يعبد حبيبي عم علاء الخواجة. Hello كيمو. المستعربين في بيت لحم، ميت سلهب، تحياتي شباب المعتقل. احمد منير السفير في صربيا حبيبي، خليك معنا. على صابر عبده، فوت جوا عم كيمو على القليل صور، انكش راس عليهم نكشنا. ولكم غير عاود يحبسونا وحياة الله. حكيم رحال، انا بأرجل تفضل. شكرا يا عم حكيم، حكيم رحال حبيبي، كلها ساعات بكون عندك. كيمو متابع اول باول. شل عرض عكاش، الله يفضح عرضه مليون مرة محل ما هو يسمعنا. عم كيمو احكي لهم يبعثونا شوية كهرباء على غزة. دار الزير، تحية غزاوي في بلجيكا، يسعد ربها غزة، يسعد دينها غزة. تحية ألمانيا. عزيز الهندي حبيبي، الله يسعد المسا عم عزيز الهندي. عمر مشوشر، جاد المزرعاوي، من رفح، احلى شباب. اعمل شوف ال blonde الى هناك. كيمو تحية من قلب تل الربيع، والله احلى تل الربيع. علينا امتحان شيكاغو، اشتقت لك، شكرا. ابو قيس الرماوي، تصبح على خير سيمور، بكفيك مسخرة، شكرا. عم كيمو عم كيمو شو مودك على ايش؟ علو اس والله ما عارف. اخو نضال الصيداوي انت على راسي، ادخل على قبل. دخلنا يا جماعة، دخلنا والله، غير بطخوني هالكيت، طولوا روحكم. تحية لك الكيل يلي تركوميا. هاي قبل مش دخلنا لكم على قبل، فرجيناكم متجر قبل، هيو مش بعيد يعني. ها بكرب بكرب لكم القمر على قبل. هي ها والله هيك صرنا جوا المعرض. وادي غزة أحلى عمو، تحية من بيت عنان. عم كيمو مطنشني ولا مرة. أحمد إيش جي كريم. لمين بيحكي هذا نام؟ إلي ولا إله؟ خالد محمود. أنا بديش يعني ماركات صحينا بنقولكم. من قلب جنين تحية أوكرانيا. كيمو تحية لأهل عقربة. قلب كلنديا الصمود. بدنا ننام، ناموا يا عمي، دعواتك عشان الامتحان. طيب ابقى قابلني. ضل 3 دقايق لل live بنت الجولة الثانية. تعال إلك عم كيمو والله ألف تحية. تحية لنابلس، دير دبوان، إيماتين، معاذ لامتين، بسكول أبو تريكة أريحة، أحلى أبو تريكة وأحلى أريحة. عم كيمو ليه مطنشني؟ حذيفة، حذيفة يا عمي والله بدنا ملحق حذيفة حبيبي يا عم حذيفة. مش عرب ال 48، هذول فلسطينية 48 يا معلم. اللي كتب كلمة عرب 48 يتراجع، هذول فلسطينية 48، هذول الأصل، هذول الأصل يا معلم. هذول اسم فلسطينية مش عرب. العرب فروع منا. تحية من قلب رام الله المنارة، شكرا. يسعد مساك من العزرية. تحية لأهل طمرة. مساء الفل من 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 من, من فيس. رولا فريد، كل الاحترام عمو. تحية لإيش؟ لجوز أخت نتنياهو، طز على نتنياهو. مين بيكتب تعليقات زي هيك يا جماعة؟ عم كيمو اذكرنا بكلمة حلوة. حمودة. عم كيمو تفضل على اريزونا، حاضر. مطنشني يا كيمو. ابو قصي حبيبي، طيب فرجينا حالك. لا يلا يا محمد، هي محمد وصل يا شباب، محمد وصل يا اخوان. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. اللي بده ينام ينام، اللي بده يضل كمان ساعة في live. والله يسعدك، ما هو بديش ارد يا محمد عشان ال live بيقطع، ما انت عارف وين انا. واحلى مساء وكل عام وانتم بخير. Hello، وهي احلى hello، ويعطيكم العافية من تكساس. عم كيمو تحياتنا لك ابو علي. اقرا يا محمد بحياة ابوك اقرا. وانا عارف اقرا، مليون الف واحد بيبعت. السلام عليكم و hello و hello و hello.